الله يسامحك بس، الله ياخذك بس، الله يسامحك وياخذك سوا. كيف ما بعرف، مش عارف انام الليل من وراك، حيشخشخ الصباح وانا مستيقظ. ساتر. شعوري حاليا مثل شعور ام كشة يلي ظلت تستنى حبيبها يتجوزها 4 سنين وبالاخير راح خانها مع الشغالة تبعتهم. ساتر. الله يسامحك بس. شوفي ما في اشي، ما في ولا اي اشي يا اخوي، واقسم بالله بدي اطرقك في الدبدوب هذا. اصلا لو انك انت كنت مهتم كنت عرفت لحالك. شوفي يا حكير يا خاين يا اناني يا جبان، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. بس انا نفسي افهم بس كيف الله هداك انت ورحت تصالح، ولك لو ايش اجتمعت مع ترامب؟ لو ايش؟ شو عملنا لك نحن؟ وين وعودك لإلنا؟ كنا نحلم انك تقصف هالكوكب نووي تطيرنا تطير. شو صاير لك يا ابن الحلال؟ ماسكين عليك فلاشة صورة هيك ولا هيك، اجاك ترامب وقال لك اهو السي دي بتاعك يا كيم، لا يكون خالتك انت حطت لك اشي بالمي، بكاسة الشاي بكاسة المنكر اللي بتشربها، لا يكون حدا عمل لك حجاب هون ولا هون يا ابن الحلال. هيك يا زلمة بتعقل فجأة؟ ولا اللي بدافع عنك ليش خلوك تعيط باعلان سيد الرئيس واقف معك وبقول لا تزعلوه. هالساعات مين بدنا نناشد؟ ما فيش بضلش غير العبر الدجال يطلع. يا رب بس اكون صادق ويطلع مقلب الموضوع او كذبة نيسان. يا جماعة الخير بما انه رئيس مددوا له كذبة نيسان 2 زمن. ثم حاسس في اشي غلط، حاسس في اشي غلط. معقول هاي الصورة طبيعية؟ ما كانش في حدا هيك بفزع بينهم مصارع واقف في فوتوشوب؟ هذا فوتوشوب. فاتني ضغطي يا ابن الحلال. ابو فجلة عمل لي كاسة كري فروت، ولا اقول لك جيب لي كاسة منكرات. هالساعات بدي اصب وانسى. ولا كنت عارف كم واحد في الوطن العربي ناشدك بكومنتات على الفيسبوك؟ 2 مليار. صح احنا عددنا 400 مليون، بس كل واحد فينا بالوطن العربي عنده 5 اكونتات على الفيسبوك. الفراشة الذهبية لحالها كتبت لك 17,000 كومنت. بشرفك احكي لنا شو صاير لك؟ بيوم وليلة صرت كويس يا زلمة. لا يكون هاي خطة منه لكيم، غار من ترامب لانه جمط من العرب 500 مليار، قال لك خليني اتعرف على التكنيكس تبعت ترامب الحربوك. والله ابصر هذا كم راح ياخذ منا اذا قرر يزورنا. شيطان. لا وشو كمان، ترامب لما راح التقى في كيم ما اخذش ايفانكا معه، اخذ ابنه. ابصر ليش؟ ولك انت يا كيم طلعت لا تبع نووي ولا اشي، تبع اولاد طلعت. بس احنا العرب بيجيبوا عنا ايفانكا. الله يخلي لنا اياكي بس، والله غالية و60 غالية على قلوبنا. حبسنا الليلة. هذول الصالح بعد ما كانت مولعة بيناتهم مسبات وشلتخة، هذا بقول لك زر النووي عندي على مكتبي وهذا بقول له زري أكبر. شكلهم قرروا يلتقوا عشان يشوفوا مين زره أكبر. شكلهم حضروا إعلان سيد الرئيس عشان هيك تصالحوا. سنفطروا في القدس، طلعوا رايحين يفطروا في واشنطن، وهياتهم ما شاء الله عليهم افطروا كل شيء تمام. سألوا اولاد صغار تقاتلوا بعدين تصالحوا. والله شكلوا زراركم جوز انتوا طلعوا صغار. ابو فجلة تعال خذ لي اياهم هذول الاثنين ودي لي اياهم جوا، خليني اجي افرجيهم زر اكبر من زرارهم. طالعين الجوز انتوا زي بينكي وبري. ماذا سنفعل الليلة يا ترامب؟ ما نفعله كل ليلة يا كيم، نحاول السيطرة على العالم. ساتر. ترامب وكيم، ترامب وكيم، ترامب مصلحجي وكيم نووي، للأرض ينويان أن يفلحها نصان. ترامب ومعه كيم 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 كيم. خلال 2 فقط ترامب حقق شغلات غيره من رؤساء أمريكا السابقين على طوال سنوات ما عملوها. تخيلوا خلى كوريا الشمالية تتخلى عن سلاحها النووي. بعد هاي الإنجازات أنا متأكد إنه ترامب راح يفوز بالانتخابات الجاي. قسما بالله هذا ترامب طلع زلمة فخم، خلى كل دول العالم تخضع تحت زره الكبير. ولا حدا بيقول له لا، ولا حدا بيعارضه، ولا حدا بتخنفس معه حتى. انتم متخيلين انه مصير كل هالكرة الارضية على ايدين هذول الاثنين؟ هالساعات ابصر شو راح يصير بعد ما اتفقوا. شكلهم بدهم يتقاسمونا. شكله كيم قال له شو رايك يلا نقصف العرب، اجا قال له ترامب استنى شوي عبين ما يكملوا دفع. حبسنا الليلة. بس شو بالنسبة للدول العربية اللي قاطعت كوريا الشمالية؟ شو موقفكم هالساعات؟ انا بقول تروحوا تبيعوا بلح احسن. هذول الاثنين الصالح ولسه امي زعلانه من جارتنا ليش ما رجعتش الطنجره اللي استخدموها. يعني والله هذه بشرى ساره للبنات.
عزيزتي، إذا كان حبيبك جحش لا تفقدي الأمل، ضلي متذكري إنه رئيس كوريا الشمالية الله هداه. هذول الاثنين اللي صلهم سنين بتوعدوا لبعض اتصالحوا ولسه الأزمة السورية ما خلصت. ما شاء الله كل الخلافات إلها حل إلا الأزمة السورية. هذا الصلح يلي عم بصير بين المجانين الكبار، يلي عم بصير بين جماعة النووي، شوفوا كيف سياستهم وعلاقاتهم وكيف تصالحوا، بالوقت يلي عنا الدول العربية بتهاجم بعضها وبتدعم الإرهاب على بعضها، بتستبد بعضها وبتحاصر بعضها، وبنزيد حجم الفتنة بين بعض، وكل هاد بأوامر من ناس قاعدين اليوم عم يتصالحوا ويضحكوا علينا. يا أمة ضحكت من جهلها الأمم، يا أمة لو فكرت تصحى وتتحد مرة راح تتسيد كل الأمم. وشكرا، منشوفكم الخميس القادم. أبو فجلة رن لي على أي مكتب سياحي يحجز لي تذكر السفر على كوريا الشمالية هالساعات.